تسياق، ما نخليهمش. سيقت وعاودت نسيق. شفافة بدا. Attention. عطيني خلي لي الخنجر ميسنجر معاه. تليفوني؟ هذا غير ريال حط بساطة. قال له نحط بساطتي ونجاوب الرياس. طبعا الغداء ولا عودة إلى الميت. بصح تعي ما تهضريش بيه فوكال. يا كي في روحك. انا قلت لك ما بس ممكن زيدي شفتيها. خمسات. مساء النور، مساء الانوار، صحة فطوركم، ان شاء الله تكونوا فطرتوا غاية. ومرحبا بكم متتبعي صفحة بوتيك ام جيهان. صحة فطوركم، يسلمك حبيبتي، صحة فطورك انتي تاني. انتو صح واه البديه به. صحة فطوركم، يسلمك حبيبتي، صحة فطورك انتي تاني، كلشي شباب عندك، يسلمك حبيبتي ربي ياك. تقول لها ما تقعدناش في هذا تاعنا signal. ال prix تاع les robes البيضاء اللي كنتي لابستها حبيبتي، ديري capture وبعثي لي الموديل. ام هيثم سلام، كي راكي؟ صحة فطورك. اسماء يسلمك حبيبتي ربي يخليك، انا ماشي اسماء عمري. صحة فطوركم، يسلمك حبيبتي، صحة فطورك. اليوم شوفوا شيرات جيتكم ب live خفيف تاع les mules اللي دخلونا جدد باش نقول لكم. شوفوا نبداو بهذا الموديل، فيه quatre couleurs، هذا جاي شباب بزاف même في اللبسه سينما. هذا من بعد نحط لكم les vidéos تاعه راهم عندي. صحة فطورك فاطمة، يسلمك حبيبتي ربي يخليك. صحة فطورك انت تاني حبيبتي. عنوان المحل حبيبتي، عندنا deux magasins، واحد في دار البيضاء juste كي تجوا عند salle des fêtes افراح الجزائر، عيطوا لنا في ال numéro نقيدوكم حتى البوتيك. وزاوج في مارافال juste عند ال rond-point تاع النخلة مجيت ال pâtisserie موسى، احنا رانا غير قدامه شوية على la droite تاعكم. سوريا صحة فطوركم، يسلمك حبيبتي، صحة فطورك انتي ثاني. ام زكي صحة فطوركم، يسلمك حبيبتي. ماشي غير البداية جاكوار تاع العيد، وريلي avec le prix حبيبتي. شوفي normalement كاع لبستهم اسماء وراهم في la page، دخلي la page وشوفي الا عجبك كاش موديل ديري لنا capture ورسلي لي حبيبتي. ام عبد السلام او كي راكي حبيبتي، توحشتك. صحة فطورك في الطومش، اخبارك؟ لاباس ولا غاية؟ الحمد لله عمري، وانتي راكي غاية؟ هادو زمان ما عيطتيليش، ما توحشتيني، ما سقسيتي عليا، ما والو. سوسو سلام، ça va؟ صحة فطوركم، يسلمك حبيبتي، صحة فطورك انتي ثاني. شوفوا نبداو بهذا الموديل هذا، قلت لكم فيه quatre couleurs. شوفوا فيه ال violet، فيه ال vert، فيه ال noir، وفيه هاد ال rose. هاد ال rose تاعه شباب بزاف. شوف هذا يبدا من 6 لل 40. ال noir راه باقي لنا غير زوج حبات، ال violet normalement كاين، ال vert فيه ثاني les points. شحال هاد الصابويات حبيبتي؟ كل واحد و le prix تاعه، ديري capture على الموديل اللي عجبك ورسلي لي ونقول لك le prix تاعه. شوفوا هذا جاي شوية la semelle تاعه، شوفوا جاي confortable. هذا جاي شباب ثاني، فيه ال blanc ها لا بال noir ديور. هذا ثاني جاي شباب، يجي مع بدعية، يجي مع جلابه تكون خفيفة. شحال هاد الصابويات حبيبتي؟ ديري capture للموديل ورسلي لي. سلام ملك، صحة فطورك، يسلمك حبيبتي ربي يخليك. بصح انا ماشي ملك. يا سلام، صحة فطوركم، سلعه شابه ما شاء الله، يسلمك حبيبتي ربي يخليك، عيونك الشابين. شوفوا فيه noir وفيه ال orange. شوفوا l'orange تاعه déjà قلت لكم بلي راه tendance، ها ولا l'orange تاعه. كاين بزاف ناس اللي بغوا هكا les mules ال semelle تاعهم تكون شوية عالية. نروحوا لهاد les mules تاع شانيل. شوفوا جايين شابين هادو ثاني، هادي شانيل، هادو فيهم 6 7. 8 9 40. همالا راني قلت les pointures، سما اللي عجبها كاش موديل دير عليه capture. شوفوا فيها la verte تاعها، la verte تاعها تاني فيها. شوفوا هاي لا شانيل تاعه، فيها 6 7، فيها 6 7 8 9 وال 40 la verte تاني. وين المحل حبيبتي؟ عندنا deux magasins، واحد في مارافال واحد في دار البيضاء. كاين هادي شو جاية blanc cassé beige clair، شوفوا جاية شابه ب Louis Vuitton. كاينه تاني Louis Vuitton في ال noir. ها voilà هاد الموديل فيه quatre couleurs. لاني بعيده، شوفوا. لا باقي بدعية ديور. شوفوا هذا تاني فيه 6 7 8 9 وال 40. كاين هذا ثاني شباب تاع الحجر. شوفوا هذا جي سيليما يجيب الحجرة كيما هكا، جو كي الرخامه. هذه déjà 36. هذا ثاني فيه 6 7 8 9 وال 40. كاين هذا حنا عندنا شيع في la boutique، جاي شباب. شوفوا كي من هكا، بصح جاي خفيف بزاف. نعيطوا له مرسيدس تاع فيرساس. فيه deux couleurs، فيه ال blanc وفيه البيج. شوفوا كي من هكا، بصح جاي confortable يريح الكرح. هذا ثاني شوفوا ها ولا البيج تاعه. ام حياة شابين بزاف. oui شابين حبيبتي. شحال اختي؟ حبيبتي كل واحد وال prix تاعه. ديري capture وارسلي لي الموديل. ها ولا البيج تاع ال blanc. كاين هذا ال motif فيه deux couleurs، فيه هذا وفيه ال rose. هذا ثاني جاي شباب. شوفوا la semelle تاعه غير تم. ها ولا ال rose تاعه. هذا pareil Dior، هايل Christian Dior، جاي شباب ثاني. ثاني دخلونا ال Hermès اللي راه داير حاله. شو دخلنا في ال rose وال noir. ها ولا ال noir تاعه. انا عجبني ال bleu، ال bleu تاعه جاي شباب بزاف. malgré ما نبغيش هذا ال bleu، نبغي bleu غرواس، بصح هذا ال bleu تاعه جاي شباب بزاف. ها هي الكبيرة. صح فطورك وربي يوفقك ان شاء الله. يسلمك خويا، صحيت ربي يحفظك. وفيه البيج. هادو يبدو، هادو ما فيهمش ال six، يبدو من 37 حتى ل 41 وجايين وافيين. انا نلبس ال six sept جاتني شوية كبيرة. جاي وافي هذا الموديل. كاين تاني هاد ال mule تاع الفيرساس ب les strass. هذا تاني جاي شباب بزاف، جاي classe. Versace كاين في 36. حبيبتي ديري capture ال modèle، راني نطول في الموديل هكا باش تقدروا ديروا له capture وديروه لنا نيشان. ايه حاله اخرى هي تخرج هكا نعيمه من تلا صحاف دوركم. يسلمك حبيبتي، صحاف دورك انت تاني. شوفوا كاين هذا تاني تاع les strass. هذا قلت ولا ال semelle تاعه غير تما. شوفوا كاين تاني هذا الموديل، هذا جاي شباب. شوف هذا جاي في الغوش. هذا كاين عندنا زوج حبات 39 على الموديل ورسلوه لنا. فيها ال beige، ال beige راها باقي يسنى حبه pointure 41. البيج تاعها تاني جاي شباب. كاين هذا تاع اللفعه، هذا تاني فيه مسي، مش عارف normalement ثاني الاخرى تعيط نعيمه. هذا ثاني تاع اللفعه جاي شباب. كاين باربي اللي كان tendance. وين المحل؟ عندنا deux magasins، واحد في مارافال وواحد في دار البيضاء. هذا يبدا من ال six وارا داير حاله والله يفرغ يهود باربي. كاين هذا ال rose بال blanc جاي شباب بزاف، وكاين هذا ال rose بال rose وفيه les strass. هذا جاي الباربي هوالا ال blanc بال rose، وكاين في ال rose.